صباح الخير يا غوالي، إن شاء الله صباح خير وجمعة مباركة عليكم أكيد يا أغلى غوالي على قلبي. لكل من يقول يا أبا زيد ليش أنت بتصفر بالحفلة؟ أنا بصفر بالحفلة يا غوالي من شان هدول طيور أو البلاول اللي بصفر لهم. أوكي، هاي النثية، هذا الفحل. ماشي يا غوالي؟ فأنا من أصفر النثية طبعا هي تصفر اللي بتجاوبني، حتى من أدخل من الباب أو من باب الشارع أصفر هي تصفر يعني إلي. ماشي؟ أحلى تحية وسلام يا غوالي، أخوكم أبو زيد العراقي.